تواكب الجامعة الجزائرية التطورات الحاصلة في مجال العلوم الطبية. تخصص جديد على المستوى العالمي سيستحدث عن طريق تكوين أطباء ومختصين فيه، إنه تخصص جراحة التشخير والاختناق أثناء النوم، وهو موضوع الأيام الطبية التكوينية التي نظمتها الأكاديمية الجزائرية لجراح الرأس والرقبة بالتعاون مع مديرية الصحة، النشاط الاجتماعي والرياضات للأمن الوطني بحضور أساتذة ومختصين في المجال. مهدية كركوتزاغ تفصل. جراحة الشخير والاختناق أثناء النوم هو تخصص حديث النشأة، ولا يمتهنه سوى عدد قليل من الأطباء والأخصائيين عبر العالم على غرار مصر وإيطاليا. هذه التجربة نقلت إلى الجزائر بغرض تكوين مختصين في المجال. الشخير والاختناق أثناء النوم هما سيدي باثولوجي، أنواع من المرض سيدي موجودين عند كثير من الناس، ويعتبر تخصص جديد لأنه لي تريتمون هادو ظهروا دون لي ديرنيير زاني. بداو ظهروا افيك لا سي باب، سادير الناس اللي يتخنقوا في الليل هادو، اون لي تريت افيك لا فونتيلاسيون افيك دي ساباري تاع التنفس. اي دورون لي 5 ديرنيير زاني ولا لي 6 ديرنيير زاني زادوا تطوروا العمليات الجراحيه اللي ما كانوش الناس يعرفوها. الأيام الطبية التكوينية حول جراحة الشخير جاءت في وقت يشتكي فيه الكثير من الناس من هذا الإشكال الذي يؤثر على حياتهم اليومية من جهة وعلى صحتهم من جهة أخرى. تكرار التوقف التنفس أثناء النوم يؤدي العديد من المشاكل الطبية، يعني في الجهاز القلب والأوعية الدموية ممكن يحصل اضطرابات في أوعية دموية، في ضربات القلب، توقف للقلب، جلطات في القلب. كل ده ينتج عن الشخير والتوقف التنفس. في الجهاز العصبي ممكن يحصل شلل نصفي، ممكن يؤثر كمان على الحالة النفسية للمريض. الأطباء والأساتذة المشاركون استفادوا كثيرا من هذا التكوين، خاصة وأنه فتح لهم آفاق جديدة للبحث ولمعالجة مثل هكذا أمراض. Alors ces journées nous a permis de mieux connaître les pathologies du sommeil, parce que c'était une nouvelle spécialité déjà en Algérie et dans le monde. Elle nous a permis aussi de connaître les nouvelles techniques chirurgicales utilisées pour régler ce problème, qui est un problème très fréquent. Alors le problème d'apnée de sommeil est un problème très fréquent. Il est responsable de beaucoup de conséquences que beaucoup d'Algériens souffrent. التكوين تاعنا يعني تطور يعني مع الاساتذه الاطباء اللي جونا من دول عديده من مصر واسبانيا، اللي تعلمنا معهم تقنيات جديده وطبقناها عندنا في المستشفى الامن الوطني. ويعني من الان فصاعدا يعني الحالات اللي تجينا يعني تعاني من الشخير تكون عندها يعني ناخذوها على عين الاعتبار ونستعملوا معها على حسب الحاله التي تواجهنا، تقنيه من التقنيات التي تعلمناها في هذه الايام. ويبقى الهدف من وراء علاج الشخير هو تحسين أو الحد من الآثار الطبية والاجتماعية الناتجة عن الشخير والتي قد تؤدي إلى الموت.